الاولى راح تشوفونا في تركيا، نعاود نرجع نزوروها، وان شاء الله كاين مفاجات. تبعونا، كاين اماكن مليحة هذا العام. بالك حتكون الصين، بالك حتكون دول اخرى، ولكن ان شاء الله des destinations راح يعجبوكم 100%.